في واحد المدينة عامرة بالرواج والحركة، كان واحد الشاب سميتو مغربي. هاد المغربي كان مسكين منحوس، كيشقى بزاف، ولكن الزهر ما كيدورش معاه. الحلم ديالو كان يولي مهندس كبير، ولكن الدنيا عندها حساب اخر معاه. نهار على نهار خدام في النهار والقرايه في الليل. المغربي ما كينعسش مزيان وما كيرتاحش، هذاك الضغط ركب فيه الاعصاب، ولكن في القلب ديالو كان باقي كيتشبت بشوية ديال الامل. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. كل صباح كينوض المغربي مع الفجر، يصلي صلاتو، كيشد الطريق لخدمته، كيتكرفس مع الحقره ديال الشاف ديالو، الزربه ديال الماكينة، ومن بعد كيجري باش يوصل للجامع قبل ما يسد الباب. وسط الزحام كان كيسمع غير صوت عقلو كيقول له سير، هاد التماره غادا تعطينا نتيجة واحد النهار. ولكن في الحقيقة كان كيحس براسو غير كيخوي الماء في الرملة. واحد النهار هو راجع من الجامع عيان ومطحطح، قال لي راسو يجلس شوية في الجريدة. جلس على واحد الكريسي وبدا كيشوف في السما ويقول مع راسو واش انا غادي نبقى هكا؟ الدنيا صعيبة عليا، واش نحلم ولا نرضى في الواقع؟ في هاد اللحظة جا عندي واحد الراجل كبير عيني عامرين بالحكمة، وقال لي الراجل ولدي الطريق ماشي سهلة، ولكن اللي كيصبر ويكمل كيوصل، غير ما توقفش واخا الحياة تضيق عليك. ودوك الكلمات دخلات القلب ديال المغربي بحال شي شعاع ديال النور، وحس براسو خاصو يرجع يعاود يحاول. المغربي بدا ينظم حياته بطريقة جديدة، ولا كيدير جدول دقيق يفرق بين الخدمة والقراءة، ولا كيهتم براسو شوية حتى العيا بدا كيخف عليه. مرة كان كيتفكر الكلام ديال داك الراجل الكبير، وكان كيعطيه طاقة جديدة باش يزيد قدام. الزهر بدا كيتبدل، المغربي بدا كيشوف النتيجة ديال الصبر ديالو. من ناحية الخدمة غادا مزيان واخا ال salaire قليل، المهم كيديبان وصابر الحقره، والنقاط ديالو في الجامعة بداو كيتحسنوا، وبدا الحلم ديالو كيولي قريب. في واحد النهار مشمش، المغربي كان واقف قدام واحد البناية كبيرة، لابس classe ومعلق بطاقة مكتوب عليها المهندس المغربي. ديك اللحظة كانت بحال الحلم اللي ولا حقيقة. المغربي وقف وقال بصوت هادئ الصبر مفتاح الفرج. الحلم اللي بدا صغير ولا اليوم حقيقة بسبب الاصرار والقوه اللي لقاها في الداخل ديالو. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.